وساعة سعيدة اخويا عماد، ورحنا درنا l'affaire. الله يسهل. مع الرحامنه ها هما. الله يعمر هذا رب ادريس. وبارك الله فيك، والرحامنه. لا شي ابو ادريس. اسمع، الرحامنه هما بلاد الفيسان وبلاد المكاحل وبلاد الشعب وبلاد الركابات وبلاد السروجه وبلاد البارديه. الله يسقي شي من شي. امين. هاد الناس راه باقا فيهم العناية وكيقلبوا على المليح، وعمي دريس راه باع عليهم المليح. دور دور عندي هنايا انا خويا عرباعي، يلاه كيطم الشموع انا خويا. الله يصلح. سمعتيني؟ وتحية لموالين الخيل اللي كيشوفوا هذا الفيديو كيتبعوا عمي دريس وكيحبوه من القلب الخالص وكيديروا ال commentaire زوين. وتحية للحاج عمر. نعم. واحد dédicace من هنا الرحامنه الحاج يوسف. نعم. ابو ادريس، الجمهور غيقول واش خداو المليح ولا ما خداوش المليح. وراه اسد هذا راه اسد. حنا كنا غنطلعوا الخيل ولي غنرجعوا للمحل نشوفوا الجمهور. ورجع المحرك اخويا، دير ليا ليهم واحد دير، ونطلبوا من الله تعالى يسخر لكم بعدا. امين. ويجعلهم زايد الرزق. امين. البلاد ديال الرحامنه، عاود ديال عمي ادريس يدخل عليها بالشتاء والهلالي والدراري. الله الله عليها، الله الله عليها، الله الله عليها. غادي الطاليان. هذا غادي الطاليان، بغينا يمشي سلامات ويرجع سلامات، كرة طلع للسما وتروح ناجية، واللي شافك يبغيك. الله يحفظك اودي ابو. وما هنا العكس ما يكونش في الوريقات. الله يحفظك يا ولدي. الموالي البيرو هما يطبعوا يعرفوا ما يديروا. الله يحفظك يا قربوا على ولدي. السواد. الله يحفظك. يلا خويا جيب واحد المحرك، والله قتلنا مع الرجال. امين. الله سير خذ لي المحرك، سير وري لي الجمهور اخويا العود واش كاينو ولا ما كاينوش. البرقي اخويا، شتي اخويا. هادي عاد شويره عندكم ياك؟ ها؟ تدريجه كتسمى تدريجه مقروحه. مقاروحه حرشه. مقروحه مقروحه. دور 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 يوسف. تسمى ابو ادريس. هذه كتسمى تدريجه مقروحه. ابو ادريس. هاد التدريجه هذه اللي كيديروها هاد المقدمين ما كيبقاش فيها شي عود اللور ولا القدام ولا هادي، كلشي كيهيج وكتجي حتى العروق ديالك حتى كيمشيو مع التدريجه، حيت حرشه كتكون حتى تمنقط شي هذيك الحرشه اللي التدريجه اللي تجي ثقيلة وكذا، كيجي شوية اللعب حماسي، هذه فيها الحماس وفيها وكتجي سلامات. قال لك ابو ادريس الا بغيت تخسر قرطاستك خسرها في شي حجله حيه، اما الحمام قبضوها شوية ديال القمح كاينه. وقطع الله يدير خير. سير على السكوت. اش يا الجمهور البرقي اش كيدير ولا ها شي البرقي بوشقه اش كيدير؟ بركة طلعوا، الله يجعل البركة. هذا هو البيع والشراء ديال بادريس، واللي جا على شي حاجة كيديها. هادشي اللي كاين. فهمتيني؟ يجي لهنا المحرك ويعبر مع راساتو ويقلب مع راساتو، السلعة راه حليب والسهاله وكل شيء. انا خويا. المليح اخويا. كاين المليح ولا ما كاينش؟ وراه الجمهور غادي يحكم. كاين المليح. ابعد منه.